السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف الأخ ياسر. يقول أخي جلال، نريد أن نفهم عن القرار الجديد بخصوص الضمانة المالية لطالبي الجرين كارد، قد يصل إلى 100,000 دولار، وهذا قد تأكد حتى لا يكون عبئا على الحكومة الأمريكية، وأن فورم أي 485 سوف تشمل عدة تخصصات. القرار سوف يبدأ تطبيقه في 18 شتنبر 2026. السؤال هو: هل هذا القرار يشمل جميع ملفات انفستي؟ وهل سيؤثر على ملفات التحمل العائلي، خاصة لمن ينتظرون استلام رسالة المعيد والكثير؟ الله يرحم الوالدين. إن شاء الله خير أخي ياسر، ولا داعي للقلق. بالنسبة لهذا القرار، سبق لي أنني وضحت عبر القناة بأنه هناك إعادة نظر إلى كل الملفات التي هي مقدمة لدى مصالح الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. لهذا بالنسبة للتأشيرات التي تخص الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، أصحابها أي الذين هم يعنون بإتمام الموعد والمقابلة بالسفارة والقنصلية الأمريكية في بلدهم الأم أكيد يتمموا الإجراءات، ولكن التأشيرات تظل معلقة إلى إشعار آخر. نعم، بالنسبة للذين هم يعنون أكثر وأكثر بهذا القرار هم الذين هم مقدمون حديثا لأهلهم. أما بالنسبة للذين هم مقدمون منذ فترة يعني طويلة وقد تمت إجراءاتهم أكيد والمتعلقة بدفع يعني الرسوم وكذلك الوثائق إلى ناشونال فيزا سنتر، وتمت دراسة الملف بشكل نهائي وملفاتهم جاهزة للمقابلة، نؤكد بأنهم لا يشملهم هذا القرار، هذا للتأكيد. ولكن نؤكد على نقطة مهمة: ينظر إلى يعني المهاجر الذي هو سيدخل إلى الولايات المتحدة يعني كمهاجر جديد، يحسب على المهاجرين الجدد. ونؤكد على الذين هم مقدم لهم من طرف أهلهم بالولايات المتحدة الأمريكية على لم شمل، سواء لم شمل للإخوة أو لم شمل للأزواج إلى غير ذلك. إذا نؤكد من جديد: كل من هو لا زال يعني عمره يعني شباب، أو أنه ليس كبيرا في السن، أكيد ينظر إلى الكفاءة التي لديه، هل لديه شواهد، أو ماذا سيفعل بالولايات المتحدة الأمريكية حين سيدخل إلى أمريكا. هل سيشكل عبئا على الاقتصاد الأمريكي، أم أنه سيفيد الولايات المتحدة الأمريكية؟ هذا في حالة مثلا لديه شهادة تطمئن وتؤكد بأنه لديه خبرة في مهنة، وإن شاء الله ممكن أن يفرض نفسه بالولايات المتحدة الأمريكية ولا يشكل عبئا. أي لازم أن نجده ليس يعني مهاجر عاطل، مثلا كان عاطلا في بلده الأم، ليس لديه شهادة، ليس لديه خبرة في مهنة ما إلى غير ذلك. هذا ممكن أنه ترفض له التأشيرة لأنه يشكل عبئا على الاقتصاد الأمريكي، وهذا قانون أكيد ساري المفعول. إذا نؤكد بالنسبة للذين نفسهم جاهزة للمقابلة، هؤلاء إن شاء الله
لا يشملهم هذا القرار. ممكن إجراءاتهم تتم بخير والسلام، فقط هناك بعض التحريات والبحث الدقيق عن هذا المهاجر. هل لديه شهادة؟ هل ممكن أنه سيشتغل بالولايات المتحدة الأمريكية ويعطي وينفع الاقتصاد الأمريكي؟ بنعم أم لا؟ أما بالنسبة للذين هم مقدمون حديثا على ملفاتهم بالولايات المتحدة الأمريكية، أكيد ضروري قد رفع أو قد ازداد يعني المبلغ الذي ضروري ومؤكد أن نجده لدى الضامن أو الكفيل. وأنت كما تفضلت قد أشرت إلى 100,000 دولار، هذا لكي لا يشكل هذا المهاجر عبئا على الاقتصاد الأمريكي. وهذا مؤكد أخي الكريم، متمنيا أن أكون قد أجبتك يعني بالواضح على كل ما هو مطروح من طرفك، وإن شاء الله أعدك بأنني سأسلط الضوء على هذا التساؤل المطروح من طرفك، نوضح فيه نقاط مهمة تشمل كل المعطيات التي تفضلت بها. أكيد هو سؤال محترم، وقد يستفيد منه الإخوة والأخوات الذين هم مقدمون يعني قديما، وكذلك الإخوة الذين هم مقدمون على الملفات هجرة لأهلهم حديثا. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح أخي، وبالتوفيق. أنتقل إلى السؤال الآخر من طرف مصطفى حسيكو، هو من المتابعين الأوفياء. يقول: ابني جلال، شكرا لك. العفو، سألتك عن تاريخ الأولوية بالنسبة لفئة F2B. لم شمل أبناء أكيد الغير المتزوجين، لأني تواصلت مع المحامي وأكد لي تاريخ الأولوية الموجود في الجدول الثاني هو 2018، بعدما سألني عن الدولة التي أنتمي لها يعني المغرب. يوجد الجدول، هل يوجد الجدول الثاني؟ ما رأيك ابني؟ سأجيبك بالواضح مصطفى. بالنسبة للجواب الذي أجابك به محامي هجرة الذي أنت موكله على ملف الابن، نعم، 8 يونيو 2018 هناك جدول ثاني كتحديث جديد مصطفى. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح. أكيد أنا عندما سألتني أجبتك عن تاريخ الأولوية الموجود في الجدول الأول، وهناك جدول ثاني. هذا للتأكيد لكي تستريح ولكي تضع أو تدع القلق جانبا. إن شاء الله خير، كل شيء على ما يرام. مسار الهجرة للولايات المتحدة الأمريكية المتعلق بفئات F2B يسير في مسار منظم، والنشرة تسير في مسار منظم، وهذا يسري على جميع فئات الهجرة المتعلقة بالتكافل أو التجمع العائلي مصطفى. أتمنى أن يكون الجواب واضح مصطفى. بالنسبة للمحامي الذي وكلته على الملف، هل هو عربي أم أنه أجنبي أمريكي أو من جنسية أخرى؟ أتمنى أن يكون الجواب واضح. وللتأكيد من جديد، الجدول التالي: تاريخ الأولوية المتعلقة بفئة F2B والمتعلقة بالأبناء الذين هم غير متزوجين هي 8 يونيو 2018، وهذا للتأكيد. متمني لك التوفيق ومرحبا بك. انتقل للأخ حسن، يقول: أخي جلال، هل ممكن أن تشرح لي خطوات الحصول على فيزا لم شمل الإخوة F4 بعد وصول تاريخي المحدد في النشرة؟ إذا أخي، عندما نجد بأن الكاس نمبر الذي يخصك قد حدد في النشرة وملفك جاهز للمقابلة، أكيد الاستعداد للتوصل برسالة الموعد والمقابلة. هناك إجراءات تتبع وتتبع. هناك أكيد أخذ موعد مع الطبيب معتمد لدى السفارة الأمريكية لأجل الفحص الطبي، وهناك أكيد إجراءات المقابلة وأسئلة سوف تطرح عليك. هذه هي الإجراءات التي تأتي ما بعد نجاح أكيد إجراءات دراسة الملف لدى مصالح
الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية، لدى مصلحة الهجرة والمواطنية USS، وكذلك لدى مصلحة الهجرة National Visa Center، مركز التأشيرات الأمريكي. هذا للتأكيد أخي حسن، ممكن أن توضح لي متى قدمتم على لم شمل F4 الولاية التي تم فيها التقديم، وهل كلفتم محامي للسهر على الملف؟ ما هي جنسيتكم أخي الكريم؟ متمنيا لك التوفيق. المهم أنا وضحت لك بعض النقاط التي طرحتها فيها السؤال كإجابة مختصرة مفيدة، وإذا أردت أن تستفيد أكثر وأكثر ممكن لك العودة إلى برامج عبر القناة وضحنا فيها نقاط مهمة ما بعد نجاح إجراء طلب الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية عن طريق لم شمل إخوة فئة F4. كل هذا موجود عبر القناة ومتوفر. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. انتقل للأخت فدوى، تقول سلام أستاذ جلال. وعليكم السلام. كم يستغرق طلب لم شمل الزوج في أمريكا؟ إذا الأخت فدوى، في حالة أنك مثلا مقدمة للزوج على لم الشمل، أو أنك تريدين التقديم على طلب لم شمل للزوج، أكيد هناك تأشيرات زواج فئة تأشيرة CR1، وهناك تأشيرة IR1. كل تأشيرة أكيد إجراءاتها في شكل وتأخذ مدة. المهم بالنسبة لم شمل الأزواج إلى الولايات المتحدة الأمريكية، كأقصى مدة قد تأخذ الإجراءات من البداية إلى أن نصل إلى الإجراءات الأخيرة للحصول على الفيزا ببلدكم الأم، قد تصل إلى 2.5 سنين. هذا كأقصى حد، إن كان يعني الملف صار في مسار منظم، ليس هناك من عرقلة أو مشكل. أما في حالة أن الملف وجدنا فيه بعض أكيد الشوائب أو أنه بعض المشاكل، فممكن أن المدة تزيد على المدة التي ذكرتها لك، وهي 2.5 سنين، قد تزيد عليها المدة. أما في حالة أن الأمور تمام فالملف يسير بشكل منظم والمدة لن تطول، وأكدنا 2.5 سنين كأقصى حد. هذا للتأكيد. متمني لك التوفيق الأخت فدوى ومرحبا بك. ننتقل إلى الأخت فاطمة الزهراء، تقول السلام عليكم أخي جلال. وعليكم السلام. أنا من المتتبعات الوفيات ديالك، مرحبا بك، وسبق أن جاوبتني عن تساؤلاتي، جزاك الله خيرا على اهتمامك. العفو. سؤالي هو: أنا من المغرب، دفع لي أخي لم شمل سنة 2013، وتوصلت برسالة ترحيب منذ 2 سنين تقريبا. أرجوك، هل ممكن أن أعرف النشرة أين وصلت أي السنة، وما هو الوقت المتبقي على موعد المقابلة؟ طبعا كمدة تقريبية. جزاك الله خيرا، وأنت من أهل الجزاء. مرحبا بك الأخت فاطمة الزهراء من جديد. إذا بالنسبة للنقاط التي تفضلت بها، أكدت بأن الأخ قدم لك منذ سنة 2013 فئة F4 لم شمل أخوات، وأكدت بأنه قد توصلتم برسالة ترحيب منذ 2 سنين تقريبا. إذا أنتم صبرتم يعني الكثير، لن يتبقى إلا القليل، ولا يمكننا أن نجزم أو نؤكد بالضبط كم تبقى لكم لإتمام إجراءات الحصول على الفيزا، ولكن لكي تطمئني ولكي يطمئن قلبك لن يتبقى إلا القليل. المدة التي صبرتموها سابقا مقارنة بالمدة التي ممكن أن تتمموا فيها إجراءاتكم هي قليلة، المدة المتبقية هي قليلة، وهذا سيزيد في تحفيزكم. أما بالنسبة لنا التي هي موجودة يعني في النشرة والمتعلقة بفئة لم شمل إخوة إلى الولايات المتحدة فئة F4، هي 15 مايو 2009. هذا يعني التحديث هو التحديث الأخير المتعلق بفئة F4 والمتعلق بلم شمل إخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وهذا أكيد كله تابع
للنشرات التي تقوم وزارة الخارجية الأمريكية بإصدارها كتحديثات متعلقة بتأشيرات الهجرة إلى أمريكا. وسبق لي أنني أكدت ووضحت نقاط مهمة كمتابعة وكتحليل لنشرات الهجرة، سواء المتعلقة بالقرعة والمتعلقة بلم شمل العائلي. هذا كله أكيد عبر القناة، ممكن لك العودة إليه وسوف تستفيدي أكثر وأكثر. إذن الأخت فاطمة الزهراء لن يتبقى إن شاء الله إلا القليل، ولكن هنا نؤكد سنوات، لازم أن نحسب سنوات متبقية ليست أشهر، هذا لكي تطمئني. وبالنسبة للسنوات المتبقية هي قليلة، أنا لا يمكنني أن أجزم على المدة بالضبط، ممكن أننا سوف نحسبها في2 سنين، ممكن 3 سنوات، على حسب الظروف التي يمر بها الملف. لأن فئة F4 سبق لنا أن أكدنا بأنها من بين فئات الهجرة للم شمل الإخوة تأخذ مدة طويلة، لا تعطى لها الأولوية، لهذا تتأخر، وهذا للتأكيد. وسبق أن أكدنا بأن المدة قد تصل إلى 14 سنة، ولكن هناك أكيد دراسة مشددة على كل ما يتعلق أكيد حاليا ومستقبلا، هذا سيظل ساري المفعول على ملفات لم شمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية، للتحري على كل صغيرة وكبيرة تتعلق بالمهاجرين الذين هم مقدم لهم من طرف أهلهم للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، هل يستحقون الدخول إلى أمريكا بنعم أم لا؟ هذا كله يدخل في دراسة وكذلك معالجة الملف مرات ومرات إلى أن يتحققوا على كل صغيرة وكبيرة تتعلق بالمهاجر الذي هو محسوب على المهاجرين الجدد إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة سابقا ومستقبلا ستظل يعني دراسة ومعالجة هذه الملفات تأخذ مدة طويلة، عكس لم شمل الأزواج والأبناء الذين هم متزوجون وكذلك الوالدين. هذه الفئات لا تأخذ مدة طويلة بل مدة أقصر، وهذا للتأكيد. الأخت فاطمة زهراء متمني لك التوفيق، وأتمنى أنني قد لبيت الطلب وأجبتك بالواضح، متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. الأخت فاطمة الزهراء، ممكن أن تؤكدي لي الولاية التي تم فيها التقديم، وهل كلفتم محامي للسهر على الملف؟ متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. انتقل للأخ عصام، يقول: أخي جلال، هل من جديد يخص اللوتري الأمريكي لسنة 2026، وما هي توقعاتك لمصير الفائزين؟ إذن ليس هناك من مستجدات متعلقة باللوتري الأمريكي لسنة 2026، وسبق لي أنني أكدت ووضحت هذا عبر القناة أخي الكريم، لأنني أكيد أنا متتبع لكل ما هو يسري على مسار الهجرة على العموم إلى الولايات المتحدة، سواء عن طريق اللوتري الأمريكي أو القرعة الأمريكية، أو الهجرة بشكل آخر، سواء لم شمل عائلي وتأشيرات أخرى. ليس هناك من مستجدات. توقعاتي أخي عصام لكي يطمئن قلبك، إن شاء الله نستبشر خيرا في القادم، نستبشر خيرا في القادم، ونتمنى أن تتم إجراءات الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لإتمام كل ما هو منتظر، أن تمر الإجراءات بخير وسلام بدون عرقلة بدون مشكل، لأنه لا زالت إجراءات القرعة الأمريكية متوقفة إلى إشعار آخر، وهذا لا يعني بأنها متوقفة نهائيا، بل متوقفة مؤقتا أخي الكريم. هذا للتأكيد أخي عصام، وأعدك بأنني سأسلط الضوء يعني على كل ما هو متعلق بمستجدات القرعة الأمريكية لسنة 2026، وكذلك بالقرعة الأمريكية التي إن شاء الله مستقبلا ممكن أن يعلن على تاريخ التقديم فيها. هذا كله عبر القناة إن شاء الله. وأكيد أنا مواكب لجميع تطورات
الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وأكيد دائما أسلط الضوء على مسار القرعة الأمريكية. وأخي عصام، أدعوك للعودة إلى برامج عبر القناة وضحنا فيها نقاط مهمة عن كل ما هو مستجد متعلق باللوتري الأمريكي لسنة 2026، وسوف تستفيد أكثر وأكثر. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى الأخت ليلى، تقول: تحية لك أستاذنا جلال، وتحية خالصة لك الأخت ليلى. سؤال الأخت، تقول: ما هي الإجراءات التي يمر بها طلب تجمع عائلي بأمريكا؟ وشكرا. إذا الأخت ليلى، إذا أردت الإجابة على هذا السؤال، هناك برامج عبر القناة وضحنا فيها كل ما هو مطروح من طرفك، وسوف تستفيدي أكثر وأكثر. المهم سوف أجيبك بالمختصر المفيد. أكيد إذا أردنا التقديم على طلب لم شمل عائلي، سواء للأزواج، الأبناء، الوالدين، الإخوة، هذا كله يمر داخل الولايات المتحدة لدى مصالح الهجرة. هناك مرحلة أولى لدى مصلحة الهجرة والمواطنة USS، وهناك أكيد مصلحة أخرى تعنى كذلك بالهجرة، وهي National Visa Center. مرحلتان بأمريكا هي التي تتم فيها إجراءات تقديم الطلب، وعندما تنتهي هذه المراحل الاثنين، أكيد ينتقل الملف إلى المرحلة الأخيرة خارج الولايات المتحدة بالسفارة أو القنصلية الأمريكية، لأجل أكيد استقبال الشخص المعني والمقدم له على لم الشمل، لكي يحصل على فيزا لم الشمل التي قدم طلبها داخل الولايات المتحدة الأمريكية. أتمنى الأخت ليلى أنني قد أجبتك على التساؤل المطروح من طرفك، وأؤكد من جديد ممكن لك العودة إلى برامج عبر القناة وضحنا فيها كل ما هو مطروح من طرفك عن تقديم طلبات الهجرة من الألف إلى الياء، وسوف تستفيدي أكثر وأكثر. متمني لك التوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى الأخ العيدوني، يقول: السلام عليكم أخي جلال. وعليكم السلام. أنا مهاجر مقيم بالولايات المتحدة الأمريكية منذ سنوات قليلة، وأريد أن يلتحق بالوالدين. ماذا علي فعله لو سمحت؟ وأؤكد بأنني عازب غير متزوج مقيم بولاية أوهايو، وشكرا لك كثيرا. العفو. إذا أخي العيدوني، أنت كما تفضلت مقيم بالولايات المتحدة منذ سنوات قليلة، تريد أن تقوم يعني بالتقديم على طلب لالتحاق الوالدين بك بالولايات المتحدة الأمريكية، مقيم أكيد كما تفضلت منذ فترة ليست بالطويلة بأمريكا. أريدك أن تؤكد لي على نقطة مهمة: كم من سنة وأنت مقيم بالولايات المتحدة الأمريكية، لكي تؤكد على السنوات التي هي محددة وموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي إذا أردنا التقديم على طلب لم شمل الوالدين إلى الولايات المتحدة الأمريكية. لأنه في حالة مثلا أو فرضا أنت مقيم منذ فترة ليست بالطويلة، مثلا سنتان أو 3 سنوات، هنا قانون الهجرة الأمريكي لا يخول لك التقديم على طلب لم الشمل، لأنه ضروري أن نجد معك الجنسية الأمريكية. لأنه في حالة مثلا فقط لديك 3 سنوات مقيم بأمريكا، أكيد سنجد معك فقط الجرين كارد. الجرين كارد لا تخول لك التقديم على طلب لم شمل الوالدين، ولازم أنك أكيد تتمم سنتان زائد 3 سنوات التي أقمتهم بأمريكا. ممكن لك طلب الحصول على الجنسية الأمريكية، آنذاك ممكن للتقديم على طلب لم شمل الوالدين بأمريكا، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لك هذا في حالة لديك 5 سنوات كإقامة دائمة ومعك الجنسية الأمريكية. إذن أخي عيدوني، أجبتك بالواضح. في حالة فقط لديك سنوات معدودة، سنتان أو 3 سنوات، هنا لازم الانتظار ريثما تتمم 5 سنوات للحصول على الجنسية الأمريكية للتقديم على طلب لم شمل الوالدين. أما في حالة لديك الجرين كارد، فقانون الهجرة الأمريكي لا يسمح لك
للتقديم على التحاق الوالدين بك، وممكن لهم فقط أن يقدموا على فيزا زيارة لك، هذا مخول لكم، ولكن لا تخول لهم الإقامة الدائمة. أخي الكريم، متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك، وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، متمنيا للجميع التوفيق. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وإجابة. وأنا لا أستثني منكم أحدا، وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.